السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم فقيقصات بلديين كيجيو هائلين، كيجيو فنين لذاذين. ان شاء الله الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. دوزو نتعرفوا على المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. كيف كتشوفوا معايا هنايا عندي النافع وعندي الجنجلان، نقول واحد جوج معالق كبار ديال النافع، واحد جوج معالق كبار ديال الجنجلان. طبيعة الحال كيكونوا منقيين مغسولين، حنا كنعرفوا كيكون فيهم تراب ولا داك الحص الغبرة. هنايا عندي جوج معالق كبار عامرين. هنايا عندي كاس تقريبا، كاس ديال العنبه ديال الزيت. عندي هنا كاس ديال الماء، عندي كويس صغير ديال ماء الزهر، وعندي غندير هنايا كاس ونص ديال السكر سنيده، يعني الحلاوة كتحكموا فيها. عندي جوج بيضات، جوج اكياس ديال الخميره. بغيتو ما بغيتوش ديروا الماء ديروا الحليب، بحال درنا الماء بحال درنا الحليب، بحال بحال، غير انا فضلت نديرو بالماء فراه كيجي زوين، كيجي لذيذ، كيجي غزال. كن دابا هاد الفقيقصات كنوجدوهم هكا العاشوره. هنا غندير قبيصه ديال الملحة، كنوجدوهم العاشوره، كنخلطوهم مع الفاكهة. كنحتاجوهم هكا في العشية مع كويس ديال اتاي، بصراحة كيجيو زوينين. وحتى الوليدات انا كنديرو لولدي كياخذوا مع الحليب عاود complexe، كنعطيه ليه هو مع الحليب. فيه تبارك الله سميتو جنجلان، فيه النافع، فيه البيض، من الاحسن. هنا كيف شفتوا معايا درت جوج بيضات، سكر سنيده، ودرت الزيت، وغادا نخلط بالخلاط مزيان، خلاط اليدوي كيف كتشوفوا معايا. غادا نخلط هاد الخليط مزيان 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 بهاد الخلاط هذا. واللي بغى يدير هكايا حفينة ديال الكاوكاو ولا حفينة ديال اللوز تكون بحق تكون مطحونه، راه كيجيو زوين حتى هو ملي كنكونوا كناكلو. كتكون داك القرماشه ديال كنحسوا بالمذاق ديال اللوز ولا ديال الكاوكاو. المهم شي حاجة تكون يعني كنطحنوه مزيان، ما نخليوش هذا كيعطينا واحد المذاق حتى هو زوين. هنايا غادا نزيد الزيت شوية بشوية وانا كنخلط وانا كنزيد زويته. كيف قلت لكم الطريقة جد بسيطة والنتيجة كتجي زوينة من اول تجربه. غادا نخلط مزيان هادشي باش يتخلط داك الزيت مع داك البيض مع داك. هنا غادا نزيد ماء زهر، هاد الماء الزهر ضروري البنات، كيعطينا واحد المذاق حتى هو زوين بزاف. احنا كنعرفوا ماء الزهر في الحلويات كيعطينا واحد المذاق زوين. هنا غادا ندير الزرارع. بصراحة انايا نيس عجبوه تبارك الله، كيبغي شي حاجة حلوة بحال ما كان. اللهم هادشي هذا حسن لينا من الحلاوة ديال الحوانت. هنا غنخلط مزيان وغادا نزيد الماء، كاس ديال الماء كيف كتشوفوا معايا، كاس عادي سوا دافي سوا من روبيني ما كاينش مشكل. ومن طبيعة الحال الدقيق كيبقى على حسب الخليط. هنا عندي الدقيق مغربلاه، غادا نبقى نزيد ونخلط، نزيد الدقيق ونخلط. ملي غنشوف الخلاط ما يمكنش غيبدا يتلصق ليا فيه العجينة، راه غادا نستعمل يديا. نخلطو شوية بشوية بحال هكا حتى كيتخلط الكل، طحين مع داك القوام. وساهلين دغيا كيوجدوا هاد الفقيقصات، ساهلين حتى في التقطاع. ان شاء الله غنشارك معكم طريقه سهلة جدا. غتحيدوهم ديروهم في اللاطه direct، غتقطعوا كلشي، يعني ما غاداش تلقاو ان شاء الله مشكل. هنا درت جوج اكياس ديال الخميره، غادي نستعمل يديا لان صافي ما بقاش هذاك الخلاط اليدوي كيعمر ليا بالعجينه، فغنستعمل يديا ونبقى نزيد دقيق شوية بشوية. وكيف قلت لكم الطريقة عفوا، الطريقة جد بسيطة، وكنوجدوهم هكايا نشربوا بهم كويس ديال الاتاي. وهادو كانوا كيداروا بزاف في سيدنا رمضان، الناس كيتسحروا بهم مع كويس ديال الحليب ولا مع كويس ديال الاتاي. كانوا كيداروا زعما بزاف بزاف، كانوا كيداروا في رمضان. صافي، وغنبقى نخلط بحال ما هكا حتى يتجمع ليا الخليط. هنايا كيف كتشوفوا معايا بعد ما جمعتهم غادا ندوز باش نشكلهم. هنايا غنقطعهم طريفات هكايا بالموس صغيورين. كيف قلت لكم الطريقة راها جد بسيطة البنات. هنا غادا نشكلهم بحال ما هكايا وغادا نحطهم، ومن بعد نبدا نحربلهم رقيقين، وغادا نحطهم في اللاطه. هنايا بحال ما كيف شفتوا معايا غنبقى نحربلهم بحال هكايا على الطول، بحال شكل الفقاس. تبارك الله راه كلشي كيعرف يصايب الفقاس، غير هادو فقيقصات صغيورين وبكل لكم ديروهم مرق من هكا وما صغار من هادشي اللي غادا ندير انا. بغيتوهم بالطريقة اللي درتهم هكا انا كبيرين شوية او كبر من هكايا، كيبقى الخوت الاختيار ديالكم. حنا فقط كنشاركوا معكم الطريقة والاختيار بطبيعة الحال كيبقى ديالكم. انا كنحربلهم هكا بحال ما هكا بالزربه، كيف ما هذا كيف ما جاو، المهم غادي يتقطعوا. كاين اللي كيبغيهم رقيقين صغار، كاين اللي كيبغيهم مدورين، كاين اللي كيبغيهم صغيورين مثلثين. المهم كيبقى الاختيار بطبيعة الحال ديال كل واحد. انا شاركت معكم المقادير والطريقة، وكيبقى الاختيار ديالكم ان شاء الله. تجربوهم وينجحوا معاكم ان شاء الله. نستمر بحال ما هكا كيف كتشوفوا. هنا كيف شفتوا معايا بعد ما قطعتهم عفوا بعد ما قاديتهم غادا نقطعهم بهذه الطريقة هذه. كيف شفتوا معايا انا ما غنخليهمش حتى يطيبوا، عاد غادا نقطعهم. فغنقطعهم في قلب اللاطه. يمكن لكم تهزوا ورق الزبدة وتحطوه فوق البوطاجي باش يجيوكم ساهلين. انايا بغيت هكايا صافي، بغيت نزرب عليهم ونديرهم في الفران، لاني حيدت الخبز من الفران وبغيت نديرهم في واحد الفران باقي سخون. فراه بحال ما هكا البنات راه كيجيو ساهلين، ما تعاودوا تقطعوهم يقطعوكم هكا direct. عاوتاني ملي غتخرجوهم من الفران صافي ما غاداش نبداو نقطعو ونحمرو ونقطعو. فبهاد الطريقة هذه ما شاء الله راه كيجيو ساهلين. انا راه غير وريت لكم الطريقة كيفاش هما راه كيجيو. كنديرهم انا صغار من هكا ورق من هكا. المهم انا شاركت معكم دابا غير الطريقة، بغيت نوجدهم في العشية كنشربوا بهم كويس ديال الاتاي، قلت علاش لا ما نشاركهمش معكم، حيت وليداتي انا كيعجبهم هاد الفقيقصات هادو مع القطعة ديال البيتزا. ف دغيا كيتقطعوا بحال ما هكايا. كيف قلت لكم نحطوه فوق البوطاجي بحال ما هكايا ونقطعوهم، كيجيونا ساهلين. وانتم غتشوفوا الطريقة من بعد ما يخرجوا من الفران ان شاء الله. دابا غادا ندخلهم الفران ونتلاقاو ان شاء الله. كيف شفتوا معايا ها نتوما ما غاداش نخرجوا من الفران نعاود نقطعوه داك التماره اللي كنعرفوا ديال الفقاس كيف كيقولوا. بهاد الطريقة هذه ها نتوما كيف شفتوا معايا الطريقة جد جد سهلة وبسيطة. فكنتمنى الفكرة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. فغير اللي ما بغاش يدير فقيقصات هكا يدوزو مع كويس داتاي، والله العظيم انا كنحطو مع كويس ديال اتاي مع داك المذاق الجنجلان وهداك الشيء كيجيو زوينين، ما كتحسوا براسكم وحيده ورا وحيده وحيده هكا. والوليدات هكايا مع كويس ديال اتاي فكيجيو فنين الصراحة الله. وحنا المغاربة تبارك الله معروفين ضروري كنلقاو شي حاجة حلوة عندنا يا هكايا في الدار يا غريبة كيف ما كانت اي حليوه، المهم كنحطوها كندوزو بها كويس ديال اتاي. خصوصا دابا حنا في فصل الصيف كيجيو عندنا ناس وكنمشيو عند الناس، فمن الاحسن تكون عندنا شي حويجه هكا ديال الدار. فكنتمنى الفكرة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، لهلا خطيكم، بارك الله فيكم. شكرا للمتابعة ديالكم، شكرا للبصيمات ديالكم، شكرا للكومونتيرات ديالكم. فكنتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. راهم كيجيو ولداد البنات جربوهم فقط. ما تعكزوش على راسكم، دوزوا بهم كويس داتاي. بقى ليا اللي نقول لكم السلام عليكم.